بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله عاودات ليا التامات من شر الوالدة ما قالت ليا خلق. كنا ساكنين في واحد الدار، تزاديت هاديك الساعة وصلات عمري 3 شهور. كنا ساكنين في واحد الدار قديمة. امي دخلت للدوش وحطاتني قدامها، رادة ليا البال لا نبكي ولا وقع ليا شي حاجة. المهم شوية وهي كتشوف وهي كدوش، كتشوف فيا وشافت ضبابة كحلة خارجة من الحيط، جراتني من رجليا. امي خطفات الفوطة، تخلعات، تغطات بالزربة، هزاتني وهي كترعد، بدات كتقرا كتقول بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، انت في عار الله. تلفات مسكينة وتصدمات بهداك الشيء اللي شافت. ومنين جا الوالد عاودات ليه على كل شيء، هزينا حوايجنا ودينا هداك الشيء اللي معانا غير الضروري، خوينا الدار في نفس الليلة وتحولنا. ديك الدار تسدات ليومنا هذا صافي، لا تكرات لا تشرات، ولات ملعونة، ولات فيها غير المشاكل، ما ولات مسكونة صافي. الدار اللي شافها تيقول لك أعوذ بالله ديك الدار مسكونة. وهداك الشيء اللي تيقولوا الناس الحومة داو عليها نظرة خايبة هذيك الدار صافي. ولكن المشكل ما كايناش في الدار، كاينة فيا أنا. بدلنا الدار وبدلنا الحيوط، ولكن الجحيم جا معنا. ملي ولات عندي 6 سنين عاد وليت كنعقل على داكشي اللي كيوقع ليا، وتما كنعقل بدا العذاب الصحيح. كل مرة كيجيني واحد في الليل من 12 للفوق كنكون ناس، وكيجيني واحد الخيال طويل بلا وجه، هذاك مول الصباط هو اللي كان صادم.